عبد الله راسه ما قعد على راس الرمح. تقول زينب حتى تشقق عنق عبد الله، ما أقساني حتى تشقق عنق عبد الله. ليش؟ لأنه العنق صغير وراس الرمح كبير. حرملة قال لهم ما إن عنق الولد لا يمكن أن يستقر على هذا الرأس. عندك حل أنت يلي ذبحته؟ عندك حل؟ قال إيه عندي حل. هاكم هاي نبلة كبيرة وأصغر من الرمح، خلوا عليها رأس عبد الله. شهرين والله عليه، شهرين. هسا أنا اليوم ما أريد أحكي بصراحة، ما أريد أحكي وأنعى وأتكلم، لا، أريد أن أشير لك إشارة فقط، والإشارة صورية مو كلامية، وأنت تحكم. على صدر الحسين ورفرفت روحه ظل على عبرتك، وصعدت للسما والرقبة مذبوحة. اللي بيك ليلة أخيرة وياك بعد. ظل حسين ينعى وهاجت جروحه. ما بدي لك المصيبة شفتها بعينك، قلت لك كلام ما أتكلم. رجع بابني الحسين بس بيا حال يكفكف دموعه بكم. إش حال اللي يجتلب حضنه واليد يجمع بالدم هالشكل بيده. سال وترس شفه من وريده، ذبل السما وللقاع ما خر. ما مبتشيك بعدني، اكو ام انتظرها الولد وسط خيمتها. يا ام عبد الله لاقيني رجعت محني. اسمعها، رجعت محني وجيب وياك زينب خل تساعدني. بدال الماي دم ترسى ولها تبني. عذبت الولد والنوب عذبني. شايل لطفل مذبوح بيده وراد الخيامة. أول مرة أشوف حسين من نطيح العمام. دخل على الرباب قال لها رباب أنا وياك خل ننصب عزية على ولي.
يعطيني الوليد، لا خلي بيناتنا رباب. بخيمتي مدد طفل بيناتنا، بخيمتي مدد طفل بيناتنا، وصاح خل نشبع بك اثنيناتنا. قالت له ما ودى لك وصية؟ سلام لا أقله أنا أمه، أنا ربيته. قال ودالك سلام أمها يا جماعة الخير، ودالك سلام ووجه لي شفتر. اسمعها، ووجه لي شفتر، خل أم تثوب لحلي بالدور. اتهنى ونام يا ابن العافية بنومك، اعلل بحلك وزع باكر هدومك. تقول زينب الأبيات وأسألك الدعاء أفسح المجال للسيد. تقول زينب هاي المرأة انحنت على مهد خال، يومية متعودة المهل هذا مليان مال الدنيا بعينها. أقعد أشوف الرباب تنعيم مهد خالي، تهز بمهد خالي. قالت يما أناغيك متعودة لو اجلي لناغيك. لا هذا ما يبكي البيت، أنا وياك ما يبكي هذا البيت، لا تبكي بيه. متعودة لو لا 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 اجلي لناغيك، ويومي للعباس راويك. يما صغير وسهمهم ما يكفيك. تقول كل ما أطب عليها ألقاها مشلوع قلبها على هالولد، مشلوع قلبها وحقها. قالت يما طيح متوني، حاول تبكي هالبيت هذا وراي عنك. متوني هز المهد طيح متوني، وبليل الشتن مردت عيوني. أنده يا يما وما سمعني، ولا قال هاي الصاحة أمي، ولا جنك مربيك حضن الولد يا ابني.